الشعب الجزائري وخاصة ضد الجالية اللي غادي يروحوا، خاصة حنا الآن في بداية العطلة الصيفية السنوية. مازال هذه الإجراءات ناس تتكلم عليها، وخاصة أنه كاين بلد مجاور اللي هو المغرب، السلطات عندهم تاخذوا إجراءات معاكسة تماما للشيء اللي يحدث في الجزائر. بارح برك أنا يعني في سوبر مارشي نقضي، وين كان بزاف جزائريين وبزاف مغاربه، يعني الجزائريين يشكيو، كاين يجيب لي يقول لي شوف هما كشراهم المالك واش دار لهم، كشراهم يخلصوا 150 اورو، خصو 97 اورو هالي روتور كيكون عندهم دراري، وحناش واش راه دارنا. وشوف يعني المغاربه كيفاش فرحانين والجزائريين كيفاش حزينين. وكنت قلت بلي هذا يعتبر اعتداء من طرف المغرب على العصابه، لانه شوف هذا لهم مشكل او غضب الشعب الجزائري. وجات عندي جا في وقت وين الشعب وصلوا لحنا. شوفوا هذا الاخ واش راه يحكي، نسمع هذا الاخ واش راه يحكي قبل. بسم الله. السلام عليكم. غادي نبدا بالسلام عليكم. ثانيا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم الكلاب الميزيريا طلالبه اراجيري باري نيويورك دوبلان نيويورك مانيش عارف وين 350 اورو الي روتور باري وهران 600 يورو. علاه الكلاب؟ علاه طلالبه قلد عسكم راكم تطلبوا علاه تبروفيتو في المساكين؟ علاه؟ كان اللي عنده مرته عندها 4 ولاده 6 ب 600 يورو يعني يخون بونكا باش يهود يشوف امه مريضه، يبيع الغبره باش يهود مرته وولاده باش يشوف بوه خالاته وعمومه ويسمع الاذان، وقع عنده لورو بغي يحداه. باطل يشكري لوطو ويشري لوطو ويكري لوطو يروح في الطياره رخيصه يروح لاسبانيا يفوت فاكونس تقعر بلا بيسين والهمه والبحر ويضرب بالحوت ويولي ويبقى لها الصرف. وانتم شاعلين النار، على تكرهونا نعد؟ استغفر الله يا ربي، على تكرهونا؟ علاه؟ على تكرهوا شعبكم؟ علاه؟ حنا نبغوا بلادنا يا طلابات يا طلالبه، حنا نبغوا بلادنا، نبغوا نشوفوا لاجيري نسمعوا الاذان، ندوروا في السوق في جديده في السوق ندوروا، شوفوا البورسان، شوفوا الزبل، شوفوا الكرويات توحشناهم، شوفوا السنيد عكراتي كبصدي توحشناه، نبغوا بلادنا. علاه مغربي من اسبانيا للمغرب 25 اورو، باري مغرب 70 90 اورو الي روتور، جزائري باكي كيف ندبي كحل الراس من باري لوهران 600 يورو. علاه؟ انا نلجم تتلجم هي تلجم بصح كان اللي ما ينجمش، كان اللي معوق، كان اللي مريض، كان اللي عنده غير بتيت بونسيون ياكل ويشرب بها في العام، يخطر مسكين خطره في العام يروح يشوف بلاده يتنهد للهوات على الجيري على الطلالبه على الميزيريه على ما تخافوش ربي. تقول الله في نفوسكم شحال كسكوس، شوش من طياره عندكم نتوما كي دايرات وكي دايرين، وعقلوا على وجه نتوما كلاب خيان من العساس الراس تاع بوكم الكلب كاع. استغفر الله يا ربي، حتى المينيس تاعكم خيان طلالبه تطلبوا كي يجي الصيف تولوا تطلبوا ديروا يديكم هكا وتسكروا هكا وتطلبوا الدراهم من اللي يجي ميقري مساكين. حنا ما نمشي كاع نبيعوا الغبره، حنا نمشي كاع خيان. فينا اللي خاف الله تعالى، فينا اللي دبر بالدورو باش يلايم يروح فاكونس، الله يجي يكرم امه يكرم بوه يكرم ولاده يكرم خوده يكرم جوارينه، ما يلجامش. 600 اورو 600 اورو فواياج، 600 اورو فواياج تيكي 600 اورو نروح بها انا قسما بالله الذي لا اله غيره. 600 اورو منا من داري نروح لنيويورك في اوتيل 4 ايطوال فواياج اورغانيزي اون سيمان دو بيرسون، والله لا ما امنتونيش جوجلو. كوسكوس باري اورو ولا اسبانيا اورو ولا اورو، سمحوا لي انا من وهنا نقول اورو. لاجيري نهضر على لاجيري بصفه عامه، وتحيه لاجيري وفيف لاجيري وما تكرهوناش في لاجيري. الطلابه الخيان النار شعلوها فينا، الخضار يشعل فينا النار في رمضان في لاجيري. بطاطا تاع 4 دورو تسوى 4 دورو في 24 قبل رمضان 4 دورو، في رمضان تولد تسوى 1000 ولا 200 ولا مش عارف شنو يقول فم النار شعلتوها فيا. البي كذلك
رمضان العيد كذلك، كل شيء في ليزوكازيون دخلوا يديكم في قلوبنا وتقول علاه تكرهونا هكا؟ علاه؟ سهل على ولاد بلادك، يدخل ولد بلادي ارواح به 100 150 200 ارواح. شوف امك راهي مريضه، شوف بوك، شوف اختك، شوف خالتك، ارواح تسمع الاذان، ارواح دور في جديد، ارواح ريح في القهاوي مع صحابك وحومتك ولاد بلادك. على خاطرك تاكل وانتم كلاب، على خاطركم كاين بني ادم ما يجوش لاجيري اولي باش يجي خضره في العام، يجي خضره في السانكون. حسبنا الله ونعم الوكيل. الطلابه الميسيريه مركتوها صاحبي، مركتوها. راه جملوا علينا ربكم، جملوا علينا، تكرهونا في لاجيري، تكرهونا في لوروب، تكرهونا في لي كونسيلا. مالكم الرب كونتر علينا، مالكم؟ سهلوا على عباد الله. انا نشري بي، ربي وفقني وقادرني ونشري بي وماشي مشكل. الرب هنا عنده 4 5 بزوز، عنده غير يخلص مسكين، عنده غير خديمه هكا يخلص يلاهم ب4 دورو، كي يروح يشري بي قلبه يحبس، يا يشري بي يا ما ياكل شهرين ولا ما يشريش لي كادو لدارهم. ما نجامش 3000 4000 اورو فواياج، وين رانا رايحين؟ هذيك لاجيري عزيزه في قلوبنا، بصح انتوما وجوه الشر. 600 اورو نروح نكري بها برطمان في اسبانيا، نقول لك في ايبيزا ولا في نابورتو، غير في اليكونت، غير الحوت، ناكل الحوت ونروح في البحر. شفتوا؟ يعني هذا يعبر على موقف كل الجزائريين. في المغرب يلزم نقولوا بلي كاين دو فاس، لانه القرار اللي اتخذه الملك صح مليح، ما نقدرش نقولوا ما يخدمش الشعب المغربي، ولكن عنده لو ريفير د لا ميداي. دابا نشوفوا كيفاش المغاربه فرحانين كيفاش مروحين لبلادهم وكيفاش يستقبلوا فيهم اهلهم والسلطات، كيفاش داروا حفله عرس. Cette journée est une journée hautement symbolique et importante pour nous. Il est important qu'on soit aujourd'hui réunis, Office national marocain du tourisme, les autorités, mais aussi les professionnels, la Confédération nationale de tourisme, mais aussi l'ensemble des métiers qui sont représentés à travers les métiers qui, eux, sont en contact quotidien avec les touristes. C'est important que symboliquement on soit là pour cette reprise, pour accueillir personnellement les premiers touristes et les premiers Marocains résidant à l'étranger de retour à leur pays, et de les accueillir dans les meilleures conditions sanitaires mais aussi d'accueil, et d'envoyer un message au monde, à nos partenaires, à nos marchés, que le Maroc est aujourd'hui mobilisé et prêt pour accueillir de nouveau les visiteurs dans les meilleures conditions, d'abord de santé sanitaire, mais aussi dans les meilleures conditions d'accueil. Et c'est important aujourd'hui qu'on donne aussi un message à nos opérateurs, un message d'espoir. C'est une reprise qui va être progressive, mais qui va être sous le signe de la santé, mais aussi une reprise qui va être sous le signe de la pérennité. كلشي داز مزيان، ما سنيناش بزاف، يعني السلطات كانت في الاستقبال وكان استقبال حار وتوحشنا البلاد، فريمون توحشنا البلاد. الحمد لله زعما كانت هاد لا ديسيزيون رويال في المحل ديالها، لان الناس كانوا متشوقين باش يدخلوا للبلاد، وكانوا يعني باغيين يدخلوا مع الوليدات ديالهم، مع العائلات ديالهم، واللي عنده تبارك الله 2 3 4 ديال الوليدات ما يمكنلوش يجي في الطياره. وزعما الله ينصر سيدنا، لان هاد لا ديسيزيون سمحت لبزاف ديال الناس باش ياخذوا الراحه ديالهم، باش يدخلوا ويشوفوا الحباب ديالهم، سورتو بان هادي بريسك 2 ans ما شافوش العائلات ديالهم. فالله ينصر سيدنا والله يحفظ البلاد ديالنا. الحمد لله، الحمد لله، الشكر لله، حنا فرحانين بزاف دخلنا لبلادنا، اللهم لك الحمد، ويعيش الملك ويعيش محمد الساتيت، اللهم لك الحمد، وحنا فرحانين بزاف اللي دخلنا لبلادنا، والحمد لله الشكر لله، فرحه كبيره. الناس بزاف العائلات كانوا ما غايجيوش، والحمد لله دابا غادي يجيو. Franchement, ça s'est super bien passé. On pensait que ce serait plus la panique à bord. Il y a eu beaucoup de monde, mais malgré tout ça, ils ont quand même pu s'organiser, ils ont réussi quand même à gérer. Il y a eu du monde et ça a été gérable. On est là pour notre lune de miel. On vient du Sénégal. C'est pas ma première fois au Maroc, mais vraiment, c'est un beau pays que j'ai adoré la première fois. Et comme on avait encore notre lune de miel et tout, je me suis dit que c'est encore l'occasion de venir et tout. Et en plus,
Ça nous avait manqué de voyager. On attendait que les réouvertures pour mon mari parce qu'il ne pouvait pas venir parce qu'il a un passeport européen. Et voilà, en tout cas, on est content. On est vraiment très content de revenir dans votre pays, dans notre pays. Aujourd'hui, après 1 an et 2 ans de pandémie, alhamdoulilah, on pourra enfin regagner nos familles et notre pays, le Maroc. طبعا احنا تلقينا الخبر بفرح وسرور كبير. شكرا لكم جلالة الملك على عنايتكم الكريمة. كفرد من الجالية المغربية المقيمة في بولندا كنحب نوجه رسالة شكر وامتنان لجلالة الملك محمد السادس على الالتفاتة اللي قدمها للجالية المغربية المقيمة في الخارج من أجل دخولهم أرض الوطن في أحسن الظروف. كلمة باش نعبر على الفرح والسرور ديالي بهذا النبأ اللي وصلنا من الديوان الملكي اللي تيقول بأن عملية مرحبا 2021 غادي تمر بأحسن الظروف وبأثمنة مناسبة للجميع. بعد المعاناة اللي عاشتها الجالية المغربية، معاناة صحية، معاناة اقتصادية، البعد عن الوطن الحبيب اللي ما مشيناش ليه هذه سنتين، احنا فرحانين اليوم حيت غادي نمشيو نقضيو العطلة الصيفية ديالنا مع أحبابنا ومع العائلة ديالنا في الوطن الحبيب. فالعطلة للجميع تحت شعار الله الوطن الملك. نحن كمغاربة العالم جد مسرورين بالبلاغ الصادر عن الديوان الملكي اللي يساعدنا ويسهل علينا إن شاء الله الدخول للبلد الحبيب. ومن هون نشكر صاحب الجلالة على هذه المبادرة الكريمة، وفرحنا الله يفرحه ويطول عمره ويحفظه يا أرحم الراحمين ويخليه لنا إن شاء الله تاج فوق راسنا، ودائما شعارنا الخالد هو الله الوطن الملك. طال غياب أبناء الجالية المغربية بالخارج عن وطنهم خلال فترة الجائحة، وفاض الشوق إلى الأهل والأحباب، وجاءت المبادرة الملكية بلسما سيضفي فرحة خاصة على اللقاء. نشكر جلالة الملك محمد السادس نصره الله وإيده على التفاتته السامية وإعطاء جلالته الأوامر للسلطات المعنية وكافة المتدخلين في مجال النقل لتسهيل عملية عبور الجالية لهذه السنة واعتماد أسعار معقولة حتى يتسنى لنا زيارة الأهل والأقارب اللي بصراحة هذه سنتين وإحنا كنعانيو من هذه والظروف اللي مرينا بها بهذه الجائحة ديال الكوفيد. ولا يسعني إلا أن أقدم عبارات الشكر والامتنان للسدة العالية بالله. كنشكروا جلالة الملك على التدخل هذا، وهكا عندنا جلالة الملك دائما كيتدخل في الوقت المناسب والقرارات المناسبة، وحنا غادي نبقاو دائما جنود مجندين وراء صاحب الجلالة. كنحب نوجه الشكر الخالص لصاحب الجلالة الملك محمد السادس على هذه المبادرة الطيبة اللي دار. هي التفاتة اللي كتزيد تبين لنا على مدى الحب ديالو ومدى الاهتمام ديالو بالجالية المغربية فين ما كانت. الحمد لله اللي عندنا اللي كيسمعنا وكيتجاوب معنا. الله يعطيك صحيحتك، الله يطول عمرك، هذا ما نقول يا سيدنا. شكرا لكم يا صاحب الجلالة محمد السادس، نصركم الله وأعانكم ووفقكم وحفظكم بما حفظ كتابه. والله العظيم ثم والله العظيم إلى جاءت هذه الأخبار كرحمة مني، جات عليا أنا كرحمة، جات على جميع الجالية